صدر للباحث والأستاذ عثمان بن سيدي أحمد بن نقاس مؤلف جديد بعنوان ماضي الأسلاف في الكشف عن الأعراف بمدينة جانت سولاف، يسلط الضوء على الموروث الثقافي والاجتماعي العريق للمدينة. ويضم الكتاب الصادر عن دار الجودة للنشر والتوزيع 190 صفحة من التحليل والتوثيق العلمي، ويدرج ضمن المؤلفات المتعلقة بالتراث الثقافي اللامادي، الأنثروبولوجيا الصحراوية وعلم الاجتماع الثقافي، مما يجعله مصدرا معرفيا للباحثين في ثقافة المنطقة. كما أشير إليه، وينقسم لثلاث مباحث رئيسية يتناول أولها الأعياد والاحتفالات الدينية والاجتماعية والوطنية، باعتبارها لحظات جامعة بين العبادة والفرحة والتكافل واستحضار الذاكرة التاريخية. أما الثاني فيغوص في دورات الحياة الأسرية وما يرافقها من عادات البلاد والبلوغ والزواج والوفاة، وأيضا الميلاد، مبينا دور المرأة في ظل القيم ونقلها وإدامة التراث بين الأجيال. ويخصص المبحث الثالث للعادات الفلاحية والتقويم الزراعي كمرآة لعلاقة الإنسان بالأرض والزمن، حيث تقرأ حركة الشمس والنجوم بوصفها دلائل كونية لتنظيم العمل والإنتاج. كما اعتمد الكاتب على مقابلات ميدانية وملاحظة مباشرة داخل القصور القديمة مثل إغرمان، الميزان، أجاهل، أزلواز، لرسم الحياة اليومية للسكان.